نقول باللي après chaque tactique يديرها ويفصلها bien ونفهموا la tactique ونفهموا واش راح نديرو، كان toujours يحفزنا، يقولنا باللي حنا رانا 23 واحد في هذه الغرفه، ديروا في بالكم كاين 40 مليون راهم يستناو غير فيكم. كاين اللي العشاء ما عندوش او يستنى في الماتش، يروح القهوه، بالك يقعد 6 سوايع في الكرسي باش يحكم بلاصه ويستنى يشوفكم. ما تخيبوش. ما تخيبوهمش. هذا واش نقول لكم، قلنا ما تخيبوهمش. و c'est normal، كنا نشوفوا فيديوهات تحفيزيه تاع les supporters. les supporters برا، كان الناس مظاهرات، كانت الناس تشوف الشرطه تبكي، تشوف الناس تبكي على البلاد، تشوف déjà كي تهضر تجوك تحب يجوك الدموع، تفكر هذوك les émotions اللي كانوا، تفكر المشاعر، تلقى الدور صحابك، تلقى les joueurs كامل اللي يدمعوا يبكيو، ماشي يبكيو puisque خايفين، يبكيو على بلادهم، يبكيو على ضغط، يتخلطوا لك المشاعر، ما تفهم الى اذا بزاف بزاف يتخلطوا لك بزاف، كانت لحظات فيهم بزاف مشاعر والحمد لله.